اكبر تبيديقه تبيدقتي في حياتك. انا كنموت كحلي فيديو انا وتجيب لي 8000. فيديو. لحتي ديال الصالون، فيديو ديال الصالون تلاح. شتي اخويا مراد ولا لا؟ علاش تلعبنا في الحبس؟ ولا شكون انا؟ انا في الحبس، علاش تروح هذاك الفيديو؟ يلا، واي واحد ولد دربهم واي واحد معاك. حتى واحد. بس انت ماشي راجل. اكبر تبيديقه تبيدقتي في حياتك. انا بلا ما تقول لي اجي عندي حمادة طلب مني السماحه، ما نعرفوا اللي كيبغينا ولا الناس كيبغيوناش. حسيت بك مرضتي نفسيا، حسيت بك طاحت لك الكرامة ديالك، حسيت بك ناقص من الرجولة ديالك. قال لي التبيديقه هذه البلاد ما تشامون ويا سيدي بنت تشامون انا وياك، بلاد مسب ليا والدي حتى دارنا راه الحماق نيشان. انا ما قصدتش شي واحد، علاش؟ حقاش انا محترم راسي وكنحترم الرجال، باش بنادم يجي يسب ليا والدي حدا دارنا. حقاش انت بغيتي تسبان حدا والديك، حقاش انت والديك ما عزاش، امك ما كتبغيهاش، حقاش انت باغي لامك باغي ليها السوء، فهمتيني؟ علاش وقع لك بحال هكا؟ حيت انت ما كاملش في الرجولة ديالك، فهمتيني؟ خليكم معايا خوتي المغاربة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كنتمنى خوتي المغاربة كلشي يكون بخير وعلى خير. المهم خوتي المغاربة، انا ما كنتشفاش وما عمري تشفيت شي واحد، وما عمرني صيفط شي واحد للحبس، وما عمرني تكرفست على شي واحد، وما كنتعداش وما كنحملش التعدو. هادشي اللي كاين، انا ما كنتشفاش. انا خوتي المغاربة ملي كنشوف هاد السيد هذا اللي هو فم ديال الطواليت ما خلاه ما سب، شوفوا في اخرته شنو وقع له. هذا غير امتحان صغير من عند الله عز وجل، هذا غير امتحان صغير من عند الله سبحانه وتعالى. شوفوا شنو وقع له. هذا كيتزعزع بالقران وكيسب ولاد الناس وكيسب ولاد الشعب. شوفوا الامتحان اللي طال الله سبحانه وتعالى، صيفط له واحد تا هو فمو كتار منه، جا بهدلو حدا دارهم، بهدلو في حومته، كيسب له والديه في حومته. شوفوا المشكل اللي وقع. وهذا الفيديو هذا كتخرج به انا الاول، انا ماشي كنتشفى، هذا الفيديو كتخرج به انا الاول، ما بغيتش نخرج به، ولكن ملي كلشي يخرج به عاد نخرج به انا وعاد نهضر انايا. علاش الشيء اللي وقع لك هذا عاد امتحان صغير من عند الله سبحانه وتعالى، هذا غير امتحان صغير، هذا عاد امتحان صغير. شوف الله شنو طاب، بهدل بك المغرب كامل، جاك حتى لحومتك وقدام داركم يسب لك والديك، لحقاش انت ما عندكش والديك عزاز، لحقاش انت ما كتحبش والديك، وكنتي كتبغي والديك وكنتي كتفكر في والديك كاع ما يوقع لك بحال هكا. انت المحتوى ديالك شنو هو؟ هو تسب ولاد الناس وتسب ولاد الشعب وتضحك في هذا وتضحك في هذا وتضحك فيه اللي يسوى وتضحك فيه اللي ما يسواش، هذه هي المحتوى ديالك. المشكل داز وفي العشية رجعتوا تصالحتوا زعما وكذا وهذه، لا اسمح لي، هذه تبيديقه، تبيداقتي اللي طلعتها. عاد دخلوا الرجال وهضروا الرجال، وتا هو داك الدري حمادة ولا تيقول لا لا تحومتي ما نعرفش شكون كيعرف شكون كيبغينا شكون ما كيبغيناش. بيدقتي اللي طلعتها، بيدقتي هو اصلا ديال التبيديق. انا ما كنتشفاش ما كنتشفاش ما كنتشفاش. هذاك الشيء اللي درتي معايا انا وسبيتي لي والديا وطيحتي مني وطيحتي من الكرامة ديالي وضحكتي فيه اللي سوا وضحكتي فيه اللي ما يسواش، انا الله يسامح لك. ولاد حومتك اللي عيطوا ليا قالوا لي خاي الشينوي راه احمق راه دريويش، الله يدير التاويل خير وصافي. انا الله يسامح لك باش نقول لك انا هادشي اللي وقع لك ما عمرو وقع ليا، ما عمرو عيطوا لي وقع ليا، لحقاش انا كنحترم الرجال وتنكبر بالرجال ومحترم راسي، فهمتيني؟ محترم راسي، ما عمرو يوقع لي بحال هكا. انايا انا مع احتراماتي وما قصدتش شي واحد، انا يبقى لي بحال هكا يجيب لي قدام دارنا وقدام حومتي ويسب فيا ويسب قدام والديا ويسب لي خوتي ويسب لي قدام ولاد حومتي والمخير كذا وهادي. انا ما كذبش عليك اخاي، هذا سليب بنت شامو انا وياه. انا مع احتراماتي ماشي على الدري هذا زعما كندفع له اي واحد، اي واحد يجي بحال هكا يبغي يبهدلني قدام حومتي ويسب لي والديا والديا ميتن قدام دارنا وقدام حومتي، نتشابو سليبات انا وياه، نتشامو سليبات نتشامو انا وياه، رموك ديال الدم في السيفين ورموك ديال ال menottes لداخل. قسما بالرب اخوتي ومع احتراماتي الرجال، مع احتراماتي الرجال، مع احتراماتي خوتي المغاربة، انا ما قصدتش شي واحد في هادو ولا الاخر يقول دقيتي عليا ولا المرض ديال الحبس ولا هادي. انا ما مريتش في الحبس، تنقول اللي كاين. تشوف هاد السولوبيط ديال الجديدة كيفاش توقع له. هذا راه غير امتحان صيفط لك الله عز وجل، صيفط لك واحد تيبهدل فيك. انت بغيت تبهدل بالقران ديال الله عز وجل، انت بغيت تبهدل في ولاد الناس، وانت كتبهدل في بنات الناس، وانت كتضحك على ولاد الناس وكتضحك على بنات الناس. ملي جابك الله عز وجل جابك واحد بهدلك تتقبل هذه. شوف انت كيفاش جاتك، وحسيت بك، حسيت بك مرضتي نفسيا، قسما بالرب ود العواجل وشهر الغفران، انت مرضتي نفسيا، حسيت بك مريض نفسيا. ملي جا لحومتك عاوتاني وبقيتو كتصالحوا وبقيتو كضحكوا، حسيتها بالعينين ديالك. عامل حقاش نقرب بنادم النفسية ديالو انايا، فهمتيني؟ حسيت بك مرضتي، طاحت منك بزاف المعنويات، طاحت لك الكرامة ديالك، طاحت لك الرجولة ديالك. علاش وقع لك بحال هكا؟ حقاش انت ما كاملتش في الرجولة. سير دير شي محتوى زوين، سير الشباب يستافدوا منك، هذا الناس يتفرجوا فيك. راك شوف، دير في بالك راك مشهور، راك يعرفوك المغاربة كاملين تيعرفوك. طلعتي بواحد الحاجة خايبة، انا عارف كيفاش نصلحها ونراجع نفسي نقول يا ربي اسمح لي وندير شي محتوى زوين ونعطيو الناس يستافدوا منا، والشباب يستافدوا منا، والوالدين يستافدوا منا. نشوف الوالدة، نشوف هذيك الوالدة مزيان، هذيك الوالدة ديالي نشوف فيها مزيان، ما بغيتش ليها السبان، لا هي ولا الاب ديالي ولا خوتي. راه كبير تبارك الله، راه باقي لك اصاحبي، والله يسهل عليك. انا الله يسهل عليك، باش نقول لك الله يسهل عليك ويسهل على جميع المسلمين. المهم خوتي المغاربة ما نطولش عليكم، وكنتمنى خوتي المغاربة ومع احتراماتي للرجال، لاي رجل، مع احتراماتي ليكم، ما كنتعداوش وما كنبغوش التعدي وما كنبغوش النفاق، الرجولة، والله يخلينا رجال والله يقتلنا مع الرجال. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي المغاربة، وتحياتي لكم عند خوكم نور الدين الشينوي، ومع احتراماتي للرجال، ديما الرجال، انا تحت التراب ديال الرجال. مرحبا.